بيدرو، كلشي هضر على بيدرو نهار اللي هضرنا عليه، بيدرو ما بيدرو، هو خرج ماركا جوج بيوت على الانتر، وكنظن بانه هو واجد باش يجي للوداد، واخا يلعب غير Coupe du Monde ويمشي، واخا كاينه هضره انه يقدر يدوز عويم ديالو، ولكن peut-être يجي يلعب مع الوداد كاس العالم بثمن، لانه هو مصاحب مع ايت منا، un très très bon joueur، تجربه كبيره، كيعرف الكره الايطالية مزيان، كيعرف الكره في العالم. سيد شبعان كره، دا كلشي، وشناه نهار الحد مع الانتر، ماركا جوج بيوت. شفنا حتى البيلانتي في الدقيقة 89، حتى واحد ما قدر يمشي للبالون، هزو ماركا لسامر. كيبقى اخر اللمسات، واش غيقدر يجي باش يلعب مع فريق الوداد البيضاوي Coupe du Monde، ولا واش يلعب Coupe du Monde ويبقى؟ فغير تبقى les négociations بينه وبين ايت منا.